الافكار تاعو غريبة و original يحس بحيث رؤوف قال لك ماذا بينا نشوفوا بلاد غير هنا. شفت عين بيضاء، زيد تهبط شوية تلقى روحك في استراليا، donc بالتالي استراليا effectivement داخلين علينا غير دبي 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 تاعهم. فهمت. ما فهمتش انا بالك. jamais شافوا. jamais شافوها، ما فهمتش انا. دوك دبي ما راح دبي، دوك شوف استراليا قارة ما يروحش بلاد ويهضر على القاره. استراليا. هذه الهضره، هذه الهضره. كامبيرا. وصديق.